l'enregistrement. فوالا. الوغ لحد الان دونك في لابارتي الاولى اللي غتشوفوها نيت قبل هي اننا بدينا بالتمرين التالي اللي تعطانا في هذا الاكزرسيس وجاوبنا فيه على التمرين ديال لي سويت كامل دونك في لابارتي الاولى، ومن بعد دزنا للتمرين الثاني وجاوبنا فيه على جوج ديال لي بارتي الاولين اللي كانوا هما هادو، انني حسبت لا ليميت في 0 بلس متفقين، وحسبت لا ليميت حتى فاش حتى في بلس لانفيني. اذا هادو جوج ديال العمليات اللي هما جاوبنا عليهم قبل وبجوجهم عطاوني شحال بلس لانفيني. ندوزو دابا لا بارتي الثانيه. دونك لحد الان جاوبنا على واحد وجاوبنا على جوج الوغ انا دابا كاين في السؤال جوج بي وجاوبنا جو بونس حتى على جوج بي، دونك حتى جوج بي راه جاوبنا عليها هو هنا، دونك جوج بي. اذا فريمون جاوبنا على هاد لابارتي كامله. دابا وصلنا لا كيسيون سي. الوغ قبل ما نديرو لا كيسيون سي انا باش ما تبرزكمش بزاف جاو قال لكم اون ادمي كو لا ليميت في بلس لانفيني ديال ln x au carré sur x ايكالا 0. الوغ هنايا باش ما يبرزطوكم نورمالمون هاد لا ليميت تتخرج بتغيير المتغير، يعني خصك دير واحد تي تساوي 1 على اكس وتبقى تحسب راه تخرج القيمه بطريقه اللي هي بسيطه. مي ما عليناش، حنا هنايا جاو في هذا التمرين ما نفوتوش داكشي اللي طلبوا منا، هما ان قال لك اون ادمي. شنو هي اون ادمي؟ هي نقبل. اذا انا واش هذا السؤال؟ لا، هذا غير معطى تيقول لك بانك انت في التمرين راه من حقك انك تخدم بهذه النتيجه. صافي الشباب؟ سي بون. الوغ انا عندي الحق انني الا تحطيت في هاد خدام ولقيت هاد لا ليميت غنعوض ديريكت بزيرو. Alors, j'ai oublié montrer que C admet au voisinage de plus l'infini une branche parabolique de direction asymptotique la droite delta d'équation y égale à x. مزيان. دونك نشوفوا هاد المسألة اللي هضروا عليها اش بيقصدوا بها. الوغ هنا منين غنوصل لا كيسيون جوج سي خصني نتفكر شوية لي برونش. الوغ اش قلنا لي برونش انفيني كاينين جوج، يا اما دي اسيمبتوت متفقين يا اما دي برونش بارابوليك. لي زاسيمبتوت فيهم حتى هما 3 ولي برونش بارابوليك فيهم ثلاثة. في لي زاسيمبتوت جوج ظراف بزاف هما هادو اللي بحال هذاك الاول اللي جاوبنا عليه. كاينه لاسيمبتوت فيرتيكال فاش تكون عندي لا ليميت دو اكس كونت il tend vers دو ا دو اف دو اكس تعطينا لانفيني. شي لا خدمتهم هكا تتعقل على لي زاسيمبتوت دغيا. وكاينه الحاله الثانيه هي لا ليميت دو اكس كونت il tend vers l'infini دو اف دو اكس ايكالا كوا ايكالا بي. وكاينه الحاله الثالثه غنهضروا عليها من بعد اللي ما تيمكنش نستنتجوها مباشره، اللي تيخصك تحسب اللي تلقى لانفيني تساوي لانفيني وتيخصك تعاود تحسب فوالا وتحسب اف لي اكس. عاد من بعد تيخصك تحسب اف لي اكس على اكس وخصها تعطيك حتى هي ا تتنتج ولا صفر فوالا عاد تحسب عدد كيخالف صفر. فوالا و ا نون نول. عاد تيخصك تعاود تحسب اف لي اكس اكس موا ناقص ا دو اكس. ا دو اكس وخصها تعطيك بي. الوغ لي برونش بارابوليك كلهم تا هما تابعين لهاد البليصه هادي، يعني تيخصك في الاول عاوتاني وكاع هاد لي برونش بارابوليك راه ما تلقاهم حتى تنحسب بعدا لا ليميت الاولى تاع اكس في لانفيني وتعطيني لانفيني. متى نقول لانفيني راه طلعت لك بليس ولا موان راه بحال هنا باش نبسط هذوك المعطيات. الوغ هنا لي برونش بارابوليك كلهم فيهم لانفيني خصها تعطيك لانفيني. الوغ اش تيخصني ندوز للمرحله الثانيه، حيت ما عندكم ثلاثه المراحل هما اللي الى بحال دابا جوج تيتقاداو من المرحله الاولى. شنو هما؟ اكس طون فيغ ا عطاتني لانفيني ولا اكس طون فيغ لانفيني عطاتني بي، صافي راه سالينا. ولكن فاش يكون عندي لانفيني تعطي لانفيني ميمكنلياش نستنتج، خصني ندوز لليطاب الثانيه اللي هي خصني نحسب ليميت ديال اف لي اكس على اكس. وهذه تعطيني وحده من ثلاثه المعطيات، سواء تعطيني زيرو وفي هذه الحاله تنقول ليه راه سيت اون برونش بارابوليك سويفون لاكس دي زابسيس او اكس. ولا عطاتنا لانفيني تنقول ليه راه اون برونش بارابوليك. المهم الجمله المعروفه ديما سويفون لاكس ديزوردوني. فوالا. والحاله الثالثه هي فاش نلقى واحد ديفيرون دو زيرو. هنا شفنا الحاله الاولى قلنا الا حسبنا اف اكس ناقص داك اكس وعطاني عدد واخا يكون زيرو راه اسيمبتوت اوبليك. ولكن الا عطاني حسبت هذيك خصني ندوز هنا للمرحله الثالثه. الا عطاني اف دو اكس كونزيل طون فيغ ا دو اف دو اكس موان ا اكس
وعطاني مثلا لانفيني، في هذه الحاله تنقول ليه بانها اون برونش بارابوليك سويفون لا دروات ديكواسيون ايغريغا ايغال ا اكس. صافي مزيان، ما كاينش مشكل في هاد لي دوني هادو. في كل تمرين خصني نولفهم اكثر، يعني هادو ضروريين بواحد النسبه اللي هي كبيره واللي خصكم تكونوا عارفين. فوالا. الوغ الا دزنا هنا دابا للسؤال ديالنا. فوالا دونك نجيب غير هاد لابسيت كوم. فوالا دونك هادو غادي نحيدوهم من هنا بيسكو مابقاش عندي مشكل فيهم. فوالا. الوغ هنا غادي نكمل التمرين ديالي بشويه. الوغ هنا قال لي دير انتربريتاسيون جيومتريك. اذا انا عارف اش خصني في هاد ليزومبل. دونك عندي لا ليميت دو اكس كونسيل فير بلس لانفيني دو اف دو اكس ايكالا بلس لانفيني. اش لقيناه؟ اش خصني ندير دابا باش ندير نحسب. فوالا calculons la limite de x tend vers plus l'infini de quoi? De f de x sur x. ما تنساوش راه قالوا لي في الاول التمرين نقبل ونادمي كو. شنو هو المعطى اللي قالوا لي نقبلوه في التمرين؟ قالوا لي ونادمي كو لا ليميت دو ln x au carré sur x égale à 0. هذا تيبين لي بانني خصني نخدم بالاحسن بالتعبير الثاني ولا الاول؟ التعبير الاول، حيت هو اللي فيه اش ln دو x au carré واضحه. سينو هاد التعبير غير خصني نعاود ننشر باش نلقى نفس القيمه. سي بون. اذا من الافضل هنايا مادام هاد ln x au carré واخا عطينا هاد ادمي تتسهل عليا بزاف لي دوني. الوغ الا رجعت للتمرين ديالي غنخدم بالتعبير الاول اللي تعطاني، حيت الا خدمت بالتعبير الثاني غيبرصني بزاف. الوغ هنا جو بونس بين قوسين، لان مادام كانت ديك ln x au carré كاتبينها الا وان هادي مشينا معاهم في السؤال واخا ما فيريفيتش هاد المساله. الوغ هنا غيولي عندي x زائد 1 على 2 ناقص ln x زائد 1 على 2 ln دو x au carré مقسومة على x. الوغ عندنا لا ليميت ديال x كونتيل طون فيغ بلوس لانفيني، وهنا اش غيولي عندي x على x شحال بتعطيني؟ 1. فوالا. وهنا غتولي 1 على 2 مقسومة على x. من بعد اش بيولي عندي؟ ناقص ln x على x. واحد القاعدة تقول لي عندك A زائد B على C هي A على C زائد B على C وغاديين. وهنا عندي 1 على 2 دونك غادي نخرج هذيك 1 على 2 ها هي 1 على 2 وغتضرب فاش؟ في ln ديال x au carré على x. نجي دابا نحسب هادي غتبقى لينا اش؟ 1. واحد. هنا x غادي بلس لانفيني دونك عدد على بلس لانفيني شحال بيعطيني؟ 0. 0. ln x على x بلس لانفيني شحال بيعطيني؟ 0. اش قالوا لي قبيله؟ ونادمي كو ln x au carré على x. ها هي فين كاتبينها. ونادمي صفر. حتى هي صفر. غتضرب في 1 على شحال غتبقى؟ 0. اذا اش عندنا؟ صفر في 1 على 2 صفر صفر 1. اذا في الاخر شحال بتساوي النتيجه؟ غتساوي 0. 1. 1 على 2. تمام. 1. كلهم. وغنزيد ليه ديما اه. دي، حيت 1 هادي بقات 1 ودوك الاخرين هادي عدد على لانفيني. هادي ln x حتى هي 0 هادي 0 دونك 0 في 1 على 2 0 0 0 ولكن بقات 1. وهنا غنقول ليه ديما كار ما تنساوهاش ما تنساوهاش ما تنساوهاش ما تنساوهاش. صافي. شكون اللي غينساها في الوطني؟ خصني نعيد نسول بحال هكا. شكون اللي ناوي ينسى هادي في الوطني؟ انا ما ننساش هادي. سي بيان. دونك هنا عندكم تنساوها لان هادي مهمه. سي بون. دونك حيت يمكن تمشي لك نقطتك لانك ما درتيش تحليل، حيت بعض المرات تلقى شي ليميت ما فيها ما يتحسب. تيقول لك باين ان هاد الليميت تساوي بلس انفيني تتكتبها تخرج بوحدها. دونك انت اش غدير في هاد الحاله؟ باقي هنايا نقولوا غيفهمك غيقول يقدر يدوزها لك واخا ما كتبتيش كار، لانك بينتي ليه هاد التقسيم راه
راه يمكن يفهمك، ولكن بعض المرات ما كاين ما تقسم تجي تحط، دونك خصك تبين ليه ديك علاش درتي هذاك الكالكول. فوالا إلا limite de x quand il tend vers plus l'infini de ln x au carré على x تتساوي 0. إذا حنا دابا وصلنا للمرحلة الثانية، عقلتو قبيلة قلت لكم إذا نحسب if لي x في الانفيني وتعطيني عدد ولا x في عدد تعطيني الانفيني، راه تحل المشكل، راه يا اما اسيمبتوت فيرتيكال ولا اوريزونتال. فاش نلقى الانفيني الانفيني ما تيبقلياش نستنتج، خصني نحسب اف لي x على x. وفاش نحسب اف لي x على x الا عطاتني الانفيني تحل المشكل، لانه برونش بارابوليك سويفون لاكس دي زوردوني. عطاتني زيرو برونش بارابوليك سويفون لاكس دي زابسيس، ما عطاتني لا زيرو لا لانفيني، باقي المشكل. يعني علاش خاصني نحسب شي حاجه اخرى اللي هي اش اف اف لي x اف دو ناقص اكس ا دو اكس. اشنا هو هو هذاك العدد اللي خرج لينا في التمرين. الوغ انا نجي نكملو هنا لا سويت ليكزرسيس ديالنا، وخصني نحسب دابا كالكولون. دونك باقي ما ساليناش، بقى التمرين مطول معنا. صبون هذه هي الحاله الصعيبه كاع اللي شتي، اصعب حاله يمكن تلقاو في لي برونش انفيني. صعبوا معاكم الوطني في لي برونش انفيني، جو بارل سولمون على لي برونش انفيني، راه يحطوا لكم هذه الحاله اللي فيها فوالا ناقص اش ا اكس. متفقين؟ الوغ هنا غادي نعاود من جديد نقسم. فوالا هنا غادي ناخدو هاد لابارتي ونقسمو من الهنا. فوالا دونك إلا جينا لهنا، الوغ غتعطينا نعاودو نرجعو لهاد ليكزومبل. ناقص ا اكس، دونك غتساوي لا ليميت هنا طون فيغ بلوس لانفيني x quand il tend vers plus l'infini if de x. شنو هي if de x نورمالمون؟ هي x هي زائد بلوس زائد انفيني. واحد. فوالا دونك هنا غناخدو هادي حيدناها قبيله. Alors, x plus 1 demi plus ln de x moins h plus 1 demi moins ln de x. Je m'excuse. Moins ln de x. Moins ln de x plus 1 demi ln de x au carré. صافي. الوغ نكمل دابا التمرين ديالي. دونك ناقص x نسيتها، ناقص x اش بيوقع؟ x غتمشي مع ناقص x. واش غيبقى ليا؟ بكل بساطة la limite de x quand il tend vers plus l'infini ديال ديال ان دومي voilà moins موان دو اكس ln de x plus بلس ln دو اكس او كار. voilà. المشكل اللي غنطيح فيه دابا هنا، انا غادي لبلوس لانفيني، دونك هادي ملي غتمشي لبلوس لانفيني الموان فين غتمشي لموان لانفيني، وهنا هادي غتمشي لاش لبلوس لانفيني. وهذا تعني ليا بان راه سي اون فورم انديتيرميني، وحده من دوك لي فورم انديتيرميني اللي معروفين. اشنا هما؟ كاينه 0 على 0، كاينه لانفيني على لانفيني، سواء كانت بلس سواء كانت موان، سواء كانت بلس سواء كانت موان، وكاينه زيرو مضروبه في لانفيني سواء كانت بلس سواء كانت موان، وكاينه الحاله الاخيره هي هذه اللي حنا فيها دابا، يعني كتطلق بلس المجموع ديال بلس لانفيني مع موان لانفيني. في الغالب كيفاش يتحل هذا المشكل بشي تعميل، في الغالب ماشي ديما، بطبيعه الحال في الماط ما غاديش نقولوا راه ديما هذه القاعده ما غاديش نكون هذا، ولكن خاصك في الغالب يكون عندنا واحد التعميل خصنا نخدموا به باش نحلوا هذا المشكل ديال هاد لافورم انديتيرميني اللي بقى لينا دابا. اذا هنا ملي تيقولوا لي المساله فيها تعميل، اذا اش غادي نجي ندير هنا ديريكتومون؟ فنظن ln كاين دو اكس. فوالا الله يعطيك الصحه. وكاينه حاجه اخرى غتخليني نفكر في هذا التعميل، هو داك السؤال الاول اللي عطاوني عقلته فاش عطاوني، الا رجعتوا معايا ln هنا. دو اكس كاري على اكس كتساوي صفر. فوالا فاش عطاوني لا قبال هادي فاش قال لك فيريفيي كو اش داروا، راه غير عملوا ln دو اكس. بالن. دونك فقط انا هادشي اللي بغيت نستافد منه في هذا التمرين. اذا هنا غادي نجي ناخذ x كونت il tend vers h بلس لانفيني ديال 1 دومي، وهنا غنسبق ديما الموجب حسن، شفتوا راه هي نورمالمون ناقص عاد، ولكن غنسبق الموجب باش نسهل عليا التعميل. الوغ هنا غيولي عندي ln x. شحال ضربنا ln x هنايا؟ ln دو اكس فواحد على جوج ln دو اكس. وفين اش بقى ليا؟
ناقص واحد. ناقص واحد، لان ال ان دو اكس كاينه هكا. دونك صافي دابا نعوض. الوغ الا عوض دابا اش غيعطينا؟ كاينه واحد ماشي مشكل، وكاينه هنا اش بلوس لانفيني، وكاينه هنا بلوس لانفيني. الوغ بلوس لانفيني ضربناها في واحد على جوج غتبقى بلوس لانفيني، ونقصنا منها واحد سي بون غتبقى بلوس لانفيني، وبلوس لانفيني في بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني، وإلا زدنا ليها واحد راه هي بلوس لانفيني. واش بغي خصني؟ تعليل. تعليل كار. ونقول لهم بأنه لا ليميت دو إكس كونسيل فيغ بلوس لانفيني، راه تعليل واحد كافي، ولكن باش نشرحو أكثر إي لا ليميت دو إكس كونسيل فيغ بلوس لانفيني دو ان دومي إلين إكس ناقص واحد تساوي تا هي اش بلوس لانفيني. وهكا وصلنا للمعطى الثاني. حسبنا إف لي إكس ناقص أ إكس وعطاتنا اش لانفيني. إذا اش غندير في الجواب؟ داكشي اللي قالوا لي في السؤال هو اللي بغيت نكتب. فهمتوني شنو هو دابا اللي بغيت ندير؟ دونك سي ادمي au voisinage de plus l'infini une branche. غتنقل لهم هذه الجمله، ما غتبدعش. متفقين؟ اذا حطوا لك بحال هكا، حيت شنو هو امتى غتكتب انت هذه الجمله؟ كاين واحد الحاله فاش غيقول لك ديتيرميني لا ناتور دو لا برونش انفيني سي بون voisinage de plus l'infini، ولكن هنا ما غاديش تبدا، غتنقل لهم الجمله كيف هما حطوها. هي الجمله اللي كيف هما حطوها، دونك مباشره غادي تحط لنا هذه الجمله دونك بدون اي مشكل. دونك غتجي تقول ليه ديريكتومون بان دونك سي دو اف ادمي. واخا انا هاد ادمي بين قوسين هو تيولي اون برونش بارابوليك ماشي ادمي. ادمي نقولها في اسمبليس، اما هنا راه الشكل ديالو تيولي اون برونش بارابوليك، ولكن ما عليناش. دونك ادمي اون برونش بارابوليك ou voisinage de quoi? De بلس لانفيني. plus l'infini d'équation suivant l'axe suivant la droite d'équation y égale à a fois x اللي هي واحد في x، دونك اللي هي x. وهكا راني جاوبت على السؤال ديالنا، وغادي الامور مزيان سونز اوكان بروبليم. ندوزو دابا للتمرين اخر 3. الوغ التمرين 3 قال لك مونطري كو بور تو x. شفتوا بحال دابا هذوك الاسئله اللي كنا قلنا تحطوهم في دي بارتي. دونك بحال دابا هذا التمرين راه بحال داكشي المعادلات والمتراجعات اللي كنا خدمنا في امتحان 2011. ما عرفتش شكون اللي خدموا معايا فيكم. الوغ بحال هذاك الشكل تقريبا. الوغ مونطري كو بور تو x de 0 1 x moins 1 plus ln de x inférieur strictement à 0. دونك بحال هاد المعطيات فمن الضروري انك تخدم على هاد المعطى بشكل بسيط. سي بون. دونك ونحاولوا ناخذوا باقي العمليات. دونك انا عندي x moins 1 plus ln de x inférieur à 0، وهنا x moins 1 plus ln de x supérieur à 0. اذا مونطري كو بور تو x de 0 1 x moins 1 تعطينا التعبير. اذا هنا غادي نمشيو دقه بدقه في التمرين ديالنا، وغادي يبان لنا لا كيسيون. غنديرو إكس محصورة ما بين 0 و 1. فوالا كيلكو سوا اكس. دونك بعدا نحطو التعبير اللي بغاو باش نعقلو عليه. هو نجيو كيلكو سوا نكتبو إكس appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. فوالا اكس 0 موان 1. فوالا. دونك شنو هو بعدا التعبير اللي طلبوا لينا؟ هو اكس موان 1 بلس الين دو اكس. ياك هذا هو التعبير اللي عطاونا، هذا هو اللي بغاو يشوفوا الاشاره ديالو. فوالا. الوغ نرجعوا دابا للتمرين هنايا. دونك فاش يتحط لكم من الامور اللي تتجي صعيبه، هو خصك تولف عقلك. ما باقيش هاد 15 يوم اللي قدامكم ولف عقلك. ملي تحط شي سؤال ما عمرك ما شفتيه بحالو، ما تمشيش تميل انك تخلع منه بين قوسين، مي بار كونطر حاول انك تفكر بانك تجاوب عليه ديريكتومون. صافي. بمعنى اش غيكون عندي السؤال بحال هكا اكس طون فيغ 0 1، اش غندير هنايا؟ غنقول ليه بان غنديرو إكس محصور ما بين 0 و 1 أكبر فوالا قطعا من 0 أو يساوي 1. تري بيان. اذا هنا او يساوي 1 وهنا قطعا من 0. الوغ انا اش بغيت؟
شوفوا هنايا الطريقه اللي موان حاطين زان. فيها التسميه اكس موان 1 و الين اكس. اذا غنشوف كل وحده اش بيوقع في هذه الحاله. اذا اكس موان 1 انا غنقص من كل شيء عاد ناقص 1. تعطينا موان زان إكس موان زان محصورة ما بين ناقص 1 و0. فهمتوا؟ فقط بحال الميزان كل شيء نقص منه 1. اي وفي نفس الوقت اش نعرفوا على الالين في هذه البلاصه؟ صغر من 0. فوالا اي الين اكس صغر من صفر ومجموع عددين سالبين سالب. سالب. دونك quel que soit x appartient l'intervalle 0 1. انا هذا العدد الاول هذا الجزء الاول سالب والثاني سالب. دونك هذا تعني لي بانه الا جمعتهم متفقين x ناقص 1 وجمعتها مع لين x راه غيعطيني عدد سالب. نجيو بنفس الطريقه كيلكو سوا عاوتاني اش اكس تنتمي للمجال الاخر اللي عطاونا اللي هو 1 بلس لانفيني. غنقول ليه في هذه الحاله بان اكس اكبر من 1. يعني انت خصك تكون فاهمين معنى المجالات. الا قال لي اكس يعني اكس بين 0 و 1. اكس من 1 بلس لانفيني اكس اكبر من 1. اذا في هذه الحاله اش غيولي عندنا اكس كيداير اكبر من 1. من 1. الوغ اكس ناقص 1 غتكون اكبر من الصفر. اي حتى الالين الا دخلت هنا الالين ديال اكس دونك الالين ديال اكس كبر من الالين تاع 1 هي 0. اذا في اخر المطاف هذه موجبه وهذه موجبه. دونك مجموع عددين موجبين هو عدد موجب. اذا هنا دونك quel que soit x appartient l'intervalle 1 plus l'infini عندي مجموع عددين موجبين. دونك هنا x ناقص 1 زائد ln x غيكون كبر من الصفر. اذا هادو هما النتائج اللي حنا غادي خصنا نكونوا عارفينهم. دونك النتائج اللي غير خصنا نكونوا عارفينهم غادي يكونوا بهذه الطريقه. سي بون. دونك هذا من جهه اوليه اللي يمكننا نستافدوا منها في هذا ليكزامبل. اذا هكا دونك وصلنا لاول معطى بغا. المعطى الثاني هو يقول لي مونطري. شفتوا علاش عطاوني هذا التعبير؟ حيت بين الوقع هنايا وبيبرزطني. هما قال لي هناوني منه مناش من الاول. جاو وهما يقول لي مونطري كو بور تو اكس دو 0 بلس لانفيني اف بريم دو اكس تساوي هذا التعبير. واخا الاشتقاق. الوغ حنا غنجيو للاشتقاق وغادي نخدموا عليه بطريقه ظريفه وبشكل اللي هو بسيط باش ان شاء الله بزاف ديال الصداع. دونك هذا السؤال 3 بي. اذا هذا كان هو 3 ا. ودابا حنا فاش في 3 بي. ديما فاش تسمع ا و بي راه ماشي تيبداو تحطوا دوك الارقام هكاك. يعني هما راه عارفين بان داك التمرين بغاوك تعاون به. يعني بغاوك تستافد من الاسئله اللي سبقوا. الوغ كيل كو سوا اكس ابارتيان لانترفال 0 بلس لانفيني سي بون نعاودو نحطو بعدا التعبير ديال اف دو اكس. الوغ اف دو اكس اش تساوي اكس بلس ان دومي موان ln de x plus 1 demi ln de x au carré. متفقين؟ الوغ هذا هو تعبير اف دو اكس. اذا ملي غيقول لي اف بريم دو اكس الوغ هنا ملي غيجيو يقولوا لي خدم على اف بريم دو اكس. الوغ كيل كو سوا اكس ابارتيان لانترفال 0 بلس لانفيني اف بريم دو اكس اشنا هي؟ نورمالمون هنا غادي نشتق اكس حيت هذا مجموع صافي. هذا عباره على مجموع. الوغ نحاولوا ناخذ شويه من ليسباس. هذه خدمنا بها نديرو هنا. غير هنا غادي نحاول نستافد من هذه البلاصه باش نحط دوك العلاقات ديال سي بون ديال الاشتقاق. من العلاقات الاولين الى عندي اف بلس جي هي اللي بغيت نطبق دابا تتساوي اش اف بريم بلس جي بريم. يعني خدام على دابا العلاقه. المشتقات اكس شحال؟ واحد. 1. مشتقات عدد ثابت 0. فوالا. مشتقة ديال الان 1 على إكس. هادي خصنا نمشيو عارفينها. سي بون. دونك 1 على اكس. اذا هنا ناقص 1 على اكس. واحد السؤال اخر كون عطاوني المشتقة ديال الان ديال شي دالة تكون عندي شي تعبير في وسط الان كيفاش غنشتقو؟ قولوا عليه. هو اف بريم واش هذاك على اف. مثلا عطاوك الان تاع اكس زائد جوج وقال لك شتقة راه غادي دير المشتقات اكس زائد جوج مقسمة على اكس زائد جوج.
عاد دابا غادي نطلب منكم مشتقة وحدة أخرى اللي هي مشتقة ديال شي دالة اللي تتكتب على الشكل ديال f à la puissance n. شنو هي مشتقة f à la puissance n؟ هي n f فوا f بريم. و f à la puissance n moins 1. والمشتقة ديال شي عدد مضروب في f راه هي داك العدد تنخرجوه وتيبقى ليا نحسب بها المشتقات f بريم. علاش قلت هاد الكلام كله اللي هنايا؟ غنحتاجو في هذا المثال. هنا عندي واحد على جوج مضروبة في هاد التعبير نديروها على الاشتقاق. إذا أول حاجة هي اش؟ غنخرج واحد على جوج. متفقين؟ وغادي نشتق إلين تاع إكس أس 2. شنو هي إلين تاع إكس أس 2؟ هي بحال هاد هي إف على جوج بوسونس. هي جوج ln دو x فوا واحد على x. هي جوج مضروبة في إلين دو إكس اش بريم. سي بون. مضروبة كي قلتي صحيح الجواب اللي قلتي صحيح دونك جاوبتي عليه مباشرة سي تخي بيان. ألوغ هنا إلين دو إكس أو كاري دونك اللي هي اش؟ جوج ناقص واحد اللي هي غتعطيني إلين دو إكس. إذا دابا غنرجع نحسب هادشي اللي قلنا ونشوف واش بغات. بطبيعة الحال إكس تنتمي للمجال زيرو اش بلوس لانفيني. ألوغ هنا غتولي عندي اش واحد وهنا زيرو دونك مفيهاش مشكل. هنا من بعد ناقص اش واحد على إكس. هنا جوج مع جوج غيمشيو. واش غيبقى ليا؟ واحد. مشتقات الإلين واحد على x. واحد على إكس وبتضرب فاش؟ حيت أنا جوج مع واحد جوج على مشاو. شفتو دابا اش وقع هنا؟ مشاو. عطاتني واحد. وهنا إلين بريم دو إكس هي واحد على إكس مضروبة في الإلين ديال إكس. إذا في آخر المطاف هاد التعبير ديالنا غادي نوحد المقامات. سي بون. وغيولي كلشي في المقام هو اش هو إكس. إذا هاد واحد اش غتولي في البسط؟ اش خصني نكتب هنا؟ إكس. مزيان. وهنا اش غيولي عندي؟ ناقص واحد. وهادي أصلا راه هي إلين إكس على إكس. إذا هنا غنزيد زائد إلين إكس. وهادشي واش سبقنا شفناه؟ شفناه قبل. فين؟ شنو هو التعبير فين شفناه قبل؟ شفتوها؟ هو اللي درسنا الإشارة ديالو قبيله. إذا التعبير أنا عارف الإشارة ديالو كيفاش تيكون في كل مجال. متفقين؟ فوالا. دونك راني كملت عليا السؤال راني غادي دابا في التمرين ديالي دقة بدقة. تخي بيان. ندوز دابا لا كيستيون سويفونت. دونك هنا كملناها حسبنا اف بري. قال لي دغيس طابلو دو فارياسيون. دونك انا ما غنفكرش بزاف لان الطابلو دو فارياسيون ديجا داكشي اللي بيوحني في الطابلو دو فارياسيون عندي. سي بون. علاش نجيو نديرو واحد التفسير بسيط علاش غنخدمو به. دونك quel que soit x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. عندنا بأن f' de x égale à combien? À x moins 1 plus ln de x sur x. Alors, donc, le signe de f' sur l'intervalle 0 plus l'infini est le même signe de quoi? x moins 1 De, plus ln دو x. voilà, x moins 1 plus ln de x. بين قوسين كار. علاش قلنا هاد الهضرة؟ حيت x toujours بوزيتيف في هاد المثال. ديفيرون. سي بون. x هنا toujours ستريكتومون بوزيتيف حيت ينتمي ديما لهاد الانترفال اللي هو 0 بلس لانفيني. دونك لا طابل دو فارياسيون غادي تجي بحال هكا. غنجي نرسمو هنا هاد لابارتي هاد لابارتي وهاد لابارتي وداك لو سين حنا راه عندنا ديال هاديك القيمة الأولى. فين تتبدل هاديك القيمة فين تتبدل السين تاع ديك x moins 1 plus ln de x مرتبط باش اللي شفتو معايا في الأول مرتبط واحد. بواحد. فوالا دونك مرتبط بواحد. من 0 حتى لواحد تيكون سالب ومن واحد حتى بلس انفيني تيكون موجب. موجب. فوالا دونك انا هنا نكمل ديك البارتي ديالنا. الوغ دابا غادي نجي هنا غنكتب اكس غادي ناخد 0 ندير واحد الخطيط بانه ما داخلش. عندي واحد وعندنا بلس لانفيني وهنا
غادي نجيو ناخدو اف بريم دو اكس، وهنا غناخدو اش اف دو اكس. اذا اف بريم دو اكس تتنعدم هنا، حيت هنا الا عوضنا بواحد غيعطيني واحد ناقص واحد زيرو، الين واحد زيرو. وهنا قلنا من زيرو حتى لواحد تيكون سالب، ومن هنا موجب. اصلا داك يعني ملي تكون الداله متصله باش دوز من السالب للموجب تتغير الاشاره. الوغ هنا كي غتكون تناقصيه، وهنا كي غتكون تزايديه. انا عندي الليميت في زيرو بلس هي بلس لانفيني، عندي الليميت في بلس لانفيني هي بلس لانفيني، والصوره واحد هي شحال؟ شحال هي صورة واحد؟ هاي شنو نحسبوها هنايا؟ هي واحد، حيت كاين شحال من واحد. علاش كنت نقول لكم شحال هي صورة واحد؟ بغيت شي واحد يقول لي اش زيرو، ولكن لا، حيت هذيك راه اف بريم لاش لواحد. الوغ هاد التعبير صورة واحد فين غنلقاو؟ واحد زائد واحد على جوج، وهنايا كاينه الين واحد تبقى تصير كلشي في زيرو. شحال غيبقى ليا؟ واحد زائد واحد على جوج اللي هي شحال؟ 3 على جوج. إذا هنا تتصير اف لي واحد. إذا هي تتمثل ليا قيمة دنوية في هاد ليكزومبل. الوغ اش باقي ليا؟ السؤال الثاني اللي بيبقى ليا، دونك قال لي دابا مونطري كو اف سكوند، اف سكوند ديال المشتقة الثانية. إذا كيفاش غنلقاو اف سكوند؟ قليل هاد السؤال فاش يتحط، ولكن مزيان في هاد التمرين نحطو. الوغ ملي غيقول لي احسب اف سكوند اش غادي ندير؟ غنحسبو المشتقة ديال المشتقة. Très bien. Donc, quel que soit x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini, f seconde de x égale à f prime de x كلها prime. f prime de x هي اللي يلاه لقيناها قبيله، هي h x moins 1 plus ln de x sur x prime. تنعرفوا بأن f على g prime شحال تتساوي f prime fois g moins f fois g prime على على g. جي فوق. مزيان. دونك هاد التمرين غينفعنا بزاف في الحالات. اذا هنا غيولي عندي x moins 1 plus ln de x prime مضروبة فاش؟ في x ناقص x prime مضروبة في x moins 1 plus ln de x. سي بون؟ دونك وكلشي مقسوم على ياش؟ على x او كار. اش قلنا؟ اف بريم فوا جي موان اف فوا جي بريم. ريم مكاينش مشكل في التمرين لحد الان؟ مزيان سيغ؟ سيغ. تري تري بيان. دونك حيت الا خدمتو هاد التمرين، انا شتي اللي فما التمرين دو ا ا زد، غنقول ليه بقى يخدم لي التمارين في الوطنيات يكون مطمئن فريمون. لان الا فهمتو هاد الشيء راه هادشي اللي خصكم تكونوا عارفين باش تمشيو للوطن، يعني بواحد النسبه كبيره. راه فريمون هادشي اللي مطلوب. دونك هاد التجريبي هو تحت كاع يمكن يكون اصعب بكثير من الوطني، ولكن مزيان، يعني تقريبا تطرق لبزاف ديال النقط. رغم المشتقه ديال اكس غتعطينا واحد، مشتقات واحد هي شحال؟ زيرو. مشتقات الالين هي واحد واحد. على اكس، وهذا الشيء غيتضرب كله فاش؟ في اكس. ناقص شحال هي المشتقات اكس؟ هي واحد. وهنا غادي نخدم على كل شيء، دونك غادي تولي عندي ناقص اش اكس، وناقص ناقص واحد غتولي زائد واحد، وهنا ناقص ln اكس، وهنا كل شيء غادي نقسمو على اكس أس 2. الوغ الا بديت في الحساب ديالي، اكس هنايا غتعطيني اكس، اكس في واحد على اكس غتعطيني زائد واحد ناقص اكس زائد واحد ناقص ln اكس، وهذا الشيء كله غادي نقسمو على اكس او كاري، وهنا غتمشي اكس مع اكس، واش غادي يبقى ليا؟ جوج ناقص ln ديال اكس على اكس أس 2. صافي، وهي اللي بغاو. وهادشي ما نساوش المكملات. دونك كيلكو سوا اكس ابارتيان لانترفال اش 0 بلس لانفيني، دونك هنا اف سكوند دو اكس، وهنا كيلكو سوا اكس ابارتيان لانترفال ديال 0 بلس لانفيني. شوفوا معايا هنا، هنا قال لك دابا اون ديدوير ان بوين دانفليكسيون. شنو هو لو بوين دانفليكسيون؟ هي نقطة انعطاف. شنو هي نقطة انعطاف في المنحنى باش تفهموها بعدا؟ باش يكون غادي المنحنى بعض المرات بحال هكا تكون الدالة تزايدية، واحد شوية تيتغير هذا. سي بون؟
هي راه ديما تزايد غير تبدل داك التقعر ولا لا كونفيكسيتي ديالها تتغير. هاد لو بوين فين تيتغير هاد المعطى هو اللي تيتسمى لو بوين دانفليكسيون. كيفاش تلقاو؟ دونك هنا غنمشيو لبي. الوغ بوغ فاش كتكون المشتقات تنعدم. برافو عليك. دونك بوغ تروفي l'abscisse de point d'inflexion, c'est bon, il suffit de résoudre c'est bon l'équation f seconde de x égale à 0. Alors f seconde de x égale à 0 est équivalent que 2 moins ln de x est égal à 0. بلا ما نهضروا على x au carré لأن أصلا ديفيرون دو 0 غيمشي للجهة الأخرى. يعني اش غيبقى ليا نورمالمون يعني راه خصك تكتب على x au carré عاد من بعد دوز لهاد ليطاب، ولكن ما فيها باس. صافي باينه اش درنا. الوغ هنا غتولي ln دو x ايكال ا كوا ا 2. ديت ln دو x للجهة الأخرى بقات جوج تساوي ln x، يعني ln x تساوي جوج. من بعد اش دخلت عليهم ليكسبونونسيال. الوغ الا دخلت ليكسبونونسيال تيولي عندي x ايكال ا اكسبونونسيال دو كوا دو 2 وهكا. يعني خرجت القيمه. اذا لو بوين دانفليكسيون غيكون عندنا هو اش هو اي باغ اكزومبل. القيمه الاولى ديالو هي اكسبونونسيال او كاري، وغادي نعاود نحسب الصوره ديال هاد اكسبونونسيال او كاري اف دو اكسبونونسيال او كاري. صافي. دونك هادشي اللي مطلوب هنا. يقدر انك تعوض ديك القيمه تحسبها تخليها لهم هكا ماشي مشكل، لان هنا ما طلبوش مني ها هو دون اون ديتيرمينيرا لي كوردوني. دونك هنا خصك تمشي تحسب هذيك الصوره ديال او كاري. دونك ما فيهاش شي مشكل كبير. ترجعي لهنايا وتعوض، يعني غتبقى اكسبونونسيال او كاري واحد على جوج. هنا غتولي جوج في واحد على جوج اللي هي شحال؟ هيا نحسبوها كاع باش نديرو غير هاد لابارتي. دونك هنا ديريكتومون اف او كاري. دونك غتعطينا ديريكتومون كي قلنا في الاول عندنا اكسبونونسيال او كاري بلس ان دومي، ومن بعد اش عندي كي قلنا ناقص ln تاع اكسبونونسيال او كاري هي ناقص جوج في ln تاع الاكسبونونسيال اللي هي ناقص اش جوج. وهنا جوج جوج ستة هي 4 واحد على جوج غتولي زائد جوج. وهنا غادي يبقى ليا في الاخر غير هاد القيمه، يعني هذا هو الصور. صافي. افيك غتقول لي هنا افيك وانت خرجتي التمرين. دونك هادشي اللي كان في هاد ليكزارسيس الثاني. كان مزيان. سي بون. مكانوش فيه مشاكل كثيره. هو نقولوا نخدموا على لي دوني اخرين. الوغ اش بيبقى ليا دابا؟ بقى ليا التمرين الثالث غنخدموه نيت دابا في لا كيسيون سويف. صافي. دونك نحاولوا دابا بقاتنا هاد لا بتيت بارتي. غادي نشوفوا هاد ليكزيرسيس 3 اللي هما حطوه على جوج ديال الطرق. قال لك مونطري كو دونك عطاك بان سوا هذيك لا فونكسيون ديفيني سور 0 بلس لانفيني. دونك قال لك بانها بريميتيف، يعني هنايا باش نكونوا بساط غتشد سير هاد اف بريم ودير لها المشتقه. متفقين؟ يعني فقط تدير المشتقه ديال هاد اف بريم وخصها تعطيك اف لي اكس، يعني كيف خدمنا قبيله على المشتقه. وهنا قال لك حسب جي بريم. جي بريم غتعطينا اكسبونسيال اكس ناقص واحد، وقال لك كي تجي لو سين يعني راه غادي يكون اكسبونسيال اكس ناقص واحد غيكون تينعدم في قيمه اللي هي يعني خصنا غينعدم في زيرو. اكس ايكال زيرو. فوالا في اكس ايكال زيرو. صافي. وتتقول ليه سالب موجب. دونك هاد جوج تمارين ظراف ما فيهمش الصح. مزيان. دونك صافي ما فيهمش مشكل. هادي غتشتقي غير هادي باش تعطيك هادي، وهنايا راه تتحسب المعادله.